شكرا لك لطفي. اهلا بكل المتابعين، انتم في حضرة فقرة الصحة حياة. اخترت لكم لنهار اليوم موضوع مهم جدا متعلق بحقن الفيلر واستخداماتها. اذا حبيتوا تعرفوا على هذه الحقن واستخداماتها، ما هي ايضا مكوناتها، الحالات التي يجب ان نحقن فيها، الحالات التي ممكن تمنع الحقن فيها، هذا واكثر تتابعونه في هذا العدد مع ضيفي في هذا العدد الدكتور شعلال سالم، اخصائي في جراحة التجميل. مرحبا بك. الله يسلمك. شكرا على حضورك دكتور. في البداية مشاهدينا حنقول لكم الآن ما هي مادة الفيلر. تفضل. الفيلر هي يعني c'est une substance qu'on injecte donc في لابو باش يعني pour retendre un petit peu la peau etc. هذا الفيلر كان قبل يعني كاين كولاجين، كان من قبل كنا نديروا كولاجين يعني بطلنا عليه. On a découvert depuis 1995, on a découvert donc l'acide hyaluronique. هذا هو لا ستار يعني تاع لي فيلر. وهذا l'acide hyaluronique il existe naturellement في الكور تاعنا كامل. عندنا naturellement de l'acide hyaluronique بنسبة معينة. لا عندنا بزاف، ومع الوقت مع لو فييسمون اون بير تنقص 6% كل 10 سنين. C'est-à-dire à 50 ans, on aura perdu la moitié de l'acide hyaluronique. إذا تقوموا بإعادة حقنها. فوالا مع العاج مع الكبر نسحقوا يعني l'acide hyaluronique هذه. باش تعاود ممكن البشرة تعاود لشبابيتها. Voilà, absolument. Ou elle existe dans le corps entier, mais ce qu'on utilise le plus في الجلد. نعم. يعني عندنا 16% تاع الكور كامل جلد. C'est la peau. 16% de tout le corps, il est représenté par la peau. Ou on utilise dans l'œil, chez les ophtalmos, ou les articulations, le mafasel, et la rhumato. Donc, les caractéristiques, il est naturel. Donc, le corps, mais il ne comme corps étranger. Il il l'accepte. يعني مادة طبيعية موجودة في الجسم، عندما نحقنوها مرة أخرى يعني الإنسان الجسم حيتقبلها. يتقبلها وإلي ديغرادابل مع الوقت تروح تدريجيا. et c'est irréversible. Plutôt c'est réversible. C'est-à-dire même ولو كان يعني نديروا حاجة أكثر ولا نقدروا نولوا نحيوها. نعم. حقن الفيلر عندها استخدامات عديدة، منها الاستخدامات التجميلية، ممكن إعادة شبابية البشرة، نقص التجاعيد وغير ذلك. طيب ما هو دورها واستخداماتها أكثر من ذلك؟ دورها هاد يعني لا سبستانس هذه لاسيد هيالورونيك كي نديروه هو اللي هيدروفيل، هو يجبد الماء. يجبد حتى 1000 خطره لو بوا تاع الوزن تاعو. سادير 1 مليلتر يقدر يجبد حتى 1000 مليلتر. هذيك اللي تعطينا يعني كي طون لا بو، كي دون لير لا فيرمتي، لا سوبليس، l'élasticité de la peau. هذاك يعني لهذا ممكن الاشخاص اللي عندهم اماكن في جسمهم ممكن ما يكونوش منفخين، يعني ماشي بارزين، ابسوليومون تديروا لهم الحقن هكذا كي يجبدوا الماء يبانوا منفخين. يبانوا منفخين. هذا دونك il est hydrophile en même temps il stimule le collagène. الكولاجين هذا عندنا ثاني في الجلد سحقوها، دونك il stimule aussi ويجبد الماء هكذا اللي نصيبوا يعني لا بو اللي ديتوندو اللي روبوزي اللي فوالا بشرة نضرة وجميلة وعندها ممكن براقة وغيره. نعم. طيب فيما يخص الحالات التي يسمح استخدام حقن الفيلر فيها، ما هي؟ يعني الحالات كاين الوجه في كله، الوجه كاين يعني الرقبة، لو كو، خاصة الأشخاص اللي عندهم دوبل مونطون يعانيوا من الرقبة تجمع كما أنا باغ اكزومبل. اللي عندهم لي بريد هنا لي كورد، هذوك لي كورد نقدروا نديروهم. نعم. وعندنا يعني اليدين كيبانوا التجاعيد اكسترا اون بو. كاين ثاني لي بيي نقدروا نديروا ميم ان بتي كوسيني pour le port de talons باش يعني النساء ما يوجعهمش اتسيتيرا. كاين في لي سيكاتريس نقدروا نديروا في لي سيكاتريس، نعطيو ممكن حتى اثار في لي سيكاتريس، اثار العمليات او دي سيكاتريس. عنده بليزيور فورم، كاين في الانجكتابل ولا كاين في لو جيل ثاني ولا اون بوماد. يعني حتى تقدر تكون اون بوماد، يعني استعمال خارجي مش كلها حقن. اذا ماده الفيلر عندها استعمالات عديده وحالات كثيره ممكن او اماكن كثيره ممكن استعمالها في الوجه، في الاقدام، اي يعني في اماكن كثيره يعني في جسم الانسان. في الوجه يعني يا بليزيور تيب داسيد هيالورونيك. نعم. باغ اكزومبل في الوجه نقسموا الوجه على ثلاثه، كاين ثلث
أسفل كيفاش؟ الجانب العلوي يعني في العلوي جهه الجبهه، كاين فوالا كاين لو تيير مويان كاين لو تيير في انفيريور. الوسطى في لو والسفليه. تيير سوبيريور كاين لي ريد، هذه لي ريد منا لي ريد هادو نديرو يعني لاسيد هيالورونيك يكون خفيف سوفت، فهمتي؟ نعم. باسكو سي دي ريد نعمروهم غير بشويه. و لو تيير مويان نعم. on perd du volume par la fonte des graisses يعني الدوب la graisse تدوب مع الوقت l'âge كبر السن. voilà donc on perd في les pommettes on perd في les joues etc. هذه تعمروا نجيبو bien les joues. absolument نجيبو donc un acide hyaluronique très dense باش نعمروا نجيبو الحجم الوجنتين تعمروهم بنسبه نجيبو كبيره. الحجم. و لو تيير انفيريور يعني سي لا بيزونتور فهمتي سي لا بيزونتور لي ليفر اتسيتيرا. مع اللاج دي فوا تطيح الجهه السفلى تاع الجهه فوالا دونك اون ا ميم اون فورم باش ميم حتى تجعد سي دو لاسيد هيالورونيك كيقولوا له غادياس. هذا يعمر شويه يعني ويجبد ويطلع يعني فوالا لي تخوا. يعني في شروط في استعمال وحقن ماده الفيلر، مش اي شخص يقدر يقوم بها، يعني حتى في درجه ممكن الحقن او استعمالها اذا كانت ممكن خفيفه ولا لا، ايضا المكان كيفاش يحقن فيه، يعني مش اي شخص لابد من يقوم بها. اذا كان غير انسان غير مؤهل الى القيام بها ممكن تكون عندها اثار سلبيه اذا. Absolument. Donc il y a des contre-indications. Il y a des contre-indications. اذا الاشخاص اللي ممكن ممنوعين انه يستعملوا هذه التقنيه او الحقن دونك شكون هما؟ كاين العمر كاين اللاج نعم. ابري 18 ans. لابد انه يكون البلوغ. ابسوليومون البلوغ بعد 18 سنة. هكذا. نعم. لا فام اونسنت ما لازمش. الحامل تمنع من حقن الفيلر. اللي ترضع لاليتمون. اللي تكون ترضع طبعا. فوالا كاين كيلك مالادي اوتو ايمونيتير كاين لوبوس اتسيتيرا هادو كاع ثاني ما لازمش. اللي عنده هيبر سونسيبيليتي اون اليرجي او بروتين انيمال باسكو هاد لاسيد هيالورونيك مخدوم سينثيتيكمون مكون منهم. عندك اللي عنده اللي يشرب لاسبيرين ولا لازم له مو يحبسوا الطبيب 8 ايام ولا باش قبل الحقن فوالا باش ما يكونوش لي زيماتوم ولا. كاين ثاني اللي يشرب لي زونتي كواغولا اللي عنده ابسي ولا انفيكسيون كاع في لا ريجيون هذه ما لازمش. حتى لي سوان دونتير لي سوان او دي اف ولا اللي عنده ايربيس هادو كامل كيكون هاد الحالات ما لازمش نديروها. نعم. في لا وما نديروهمش ثاني في العضلات في المسكل وفي لي ليغامون نديروه يعني اكسكلوزيفمون في لابو في لو ديرم. تحقن في الجلد تحقن في اماكن اخرى. ابسوليومون. طيب مده ممكن فعاليه الحقنه يعني شحال تدوم فعاليتها؟ فعاليتها elle dépend de trois facteurs. كاين المريض اسكو لا بيرسون اسكو دخن اسكو مطهليه في لابو تاعها تو سكي كريم اتسيتيرا فوالا اسكو سيكسبوز او سوليي اسكو تعرض بزاف للشمس وين عايشه لونفيرونمون. نعم. لونفيرونمون وين عايشه المحيط اللي عايشه فيه فوالا ليجين دو في تاعها دير كيفيه سبور عنايه بالجسم والرياضه فوالا هذه تاع المريض تاع يعني لا بيرسون. كاين ابخي لو برودوي لاسيد هيالورونيك لا كاليتي تاعو لا densité تاعو. Chaque laboratoire il raffine. Il y a des produits très raffinés, très bons. Il y a d'autres produits parfois parallèles, marché parallèle, etc. Donc il faut faire très attention. كاين لا densité معاهم قلت لك كيما الفوق نديروه واحد خفيف باش نعمروا. لازم يحترموا الاماكن. يحترموا الاماكن ويحترموا فوالا ابسوليومون. عاده شحال مينيموم ماكسيموم؟ مازال جوست ان اوت فاكتور سي لو ميدسان انجيكتور. الطبيب اللي يعني يحقن لازم يكون يعني مكون وفوالا لازم يكون فريمون يقدر فوالا. طيب اذا كان كل هذه الشروط متوفره عاده شحال يكون مده فعاليه لي سيونس؟ فوالا يقدر يكون اونتر 4 و 6 موا 4 الى 6 اشهر. 6 اشهر تسمى ليفي تاعو من بعد يبدا ينقص يبدا ينقص حتى العام. دونك سا تيان ا بوبري de 6 à une année, de 6 mois à une année. هكذا à peu près voilà. و l'effet تاعو يكون immédiat. C'est-à-dire كي يعني المرض المريض يجينا يعني جوست ابري مباشرة التغيير في البشرة. التغيير لا بو اللي توندو يكون يعني الوجه خير من اللي جا. أهم شيء دكتور المشاهدين اللي يتبعوا فينا ممكن يشوفوا في حقن الفيلر يقول لك إذا كان في مضاعفات أو آثار سلبية لهذا المشكل. واش تقول لنا؟ هل عندهم آثار سلبية ممكن أو مضاعفات؟ يقدر يكون. C'est-à-dire juste بعد يعني بعد après l'injection sur place même voilà soit في الكابيني ميديكال soit كي يخرج avant dans la semaine يقدر يكون دونك نديروها sans douleur en général فيه لا ليدوكاين
داخل يعني داخل الإباري تاع الاسيد هيالورونيك فيه لا ليدوكاين. يعني ما يحسوش بالالم. ما يحسوش حتى الشكه برك هكذا كي نديروها يحسوا الوخز بها. خفيف. فوالا سي با دولورو. يقدر يكون ان هيماتوم يعني تحت حميرة. الجلده، فوالا يعني تجمد شويه الدم. في الدم. يقدر تكون اون روجور، احمرار خفيف في فوالا احمر خفيف. وفوالا هذه سي جوست ابري موضعيه بعد الحقن. بعد الحقن. تكون ثاني على المدى البعيد. هذا المدى يعني المتوسط نعم. اونتر 15 و 30 جور. يقدر يكون دونك ديمونجيزون، يقدر يعني تحكى. يقدر يكون انفكسيون. التهاب. انفكسيون في هذيك، ولا يعني ما درناش في شروط يعني داسيبسي اتسيتيرا. تقدر تكون انفكسيون، تقدر تكون حتى نيكروز، ستادير لابو هذيك تقدر تولي يعني ما تعيش هكذا ولا تولي شويه. يعني النتيجه ما تكونش مضمونه في بعض الحالات يقدر حسب ثاني يكون النفخ يعني يروح تدريجيا. يروح تدريجيا اتسيتيرا. نعم. وكاين على البعد ابري 3 موا يقدروا يكونوا دي غرانولوم، سكون ابيل دي بتي غرانولوم، دي بتي غران، دي بتيت لونتي هكذا يقعدوا. هذوك كيما انتفاخات تحت الجلد. انتفاخات هكذا يعني سي دي بتيت بول. هذوك كيما الانجيكسيون ما تكونش مخدومه مليح، خاطرش حنا كيفاش نجيكتيو دخلي لي باري سي اون ريترو تراسون. كي نخرجوا لي نجيكتيو هكذايا بوك سا فاس ان بتي سباغيتي هكايا، خاطرش ولا انجيكتينا هكا يقدروا دي بول، يقعدوا اثار. فوالا. وكاين يعني اون تكنيك بور ايفيتي سا، سي كو المريض كاين لا ريغل دو 3. الوغ 3 مينوت دير هكا دي مساج، لازم دي مساج. نعم. pendant 3 fois par jour pendant 3 jours. 3 minutes 3 fois par jour pendant 3 jours. تروح ابخي هكذا فوالا. لو وين تصيب هي كي دير هكا وين تصيب يعني حاجه اون بتيت بول ولا تماسيها باش يعني سو ديبلوا وتمشي. وكان ثاني دي بتي بلو بارفوا، دي بتي بلو سور لا لين دانجيكسيون. هذوك سي دو باسكو اون انجيكتي تري سوبرفيسيالمون، ما درناش الحقن وين في لاكوش وين لازم. ثاني سي اون ايرور خطأ في الحقن. نعم. طيب هل في بعض الحالات اذا كانت سيده كانت قمت بعمليه حقن ماده الفيلر وما كانتش راضيه على ممكن النتيجه النهائيه، ممكن نزع هذه الماده يعني تذوبوها مره اخرى؟ يمكن نورمالمون، ولا يعني رايحه تصبر، يعني يروح مع الوقت يزل عليها، يعني يروح لو تروك اللي في تاعو بصح ولا راهي مقلقه ايتترا. بارفوا دون لي جور كي سويف ماهيش فرحانه بالحاله تاعها بالريزولتا. كاين ان برودوي ان انتيدوت hyaluronate. Voilà. Bon, je dis pas le nom parce que sinon, les gens ils vont se le procurer وحدهم, c'est pas bien. Mais كاين un produit يعني في حل، هناك حل انه طالما نعاودوا ندوبوا باش يدوبوا. يا با. ما الفرق ما بين حقن الفيلر وحقن البوتوكس؟ هذه سي اون بون كيستيون باسكو كاين بزاف الناس تجي تقول لي دير لي بوتوكس، يعني ما يديروش الفرق بين الفيلر والبوتوكس. الو الفيلر تو سكي اللي نديروه برك في الجلد، بصح البوتوكس اللي نديروه في العضلات في الموسكل. عندنا صورة الفرق ما بين الفيلر يعطيها لنا المخرج بين الفيلر والبوتوكس، يعني أماكن الحقن وغيره تختلف. لو بوتوكس سي ان ميو ريلاكسون. البوتوكس نديروه في الموسكل، نديروه في الموسكل باسكو لي غيد هادو كيفاش يتنداروا نديروه غير اون جينيرال الفوق. لي غيد هادو يكون العضلات يعني لو موسكل مع لا بو تري، سي ان كوبل فريمون. نعم. فوالا تري سيري كيما هنايا. فوالا دونك كاين سي اون بو مونطري. فوالا هذا سي لو موسكل فرونتال تاع الجبهه، وهنا سي ان بتي موسكل ثاني بروسيروس، وكاين ان اوتر موسكل هنايا اوتور دو لوي. هذا الموسكل هذا فرونتال. نعم. il est responsable هذا اللي غيد. نعم. يعني اذا البوتوكس يكون في حقنه في العضلات ولكن الفيلر يحقن في الجلد. فوالا هذا نجيكتيوها يعني باش نباراليزيو لو موسكل، باسكو الموسكل اللي يدير هذيك لا غيد. دونك اون انجيكت لو بوتوكس هنايا باش العضلات حتى تقعد يابسه وما يروح لي غيد. سي سا. لا جوستومون باش ما تقعدش يابسه، اللي تي كونتراكتي جبدت باش درت لنا لا غيد، وبالبوتوكس باش تنحيو ديكونتراكت ولا لا بو تولي بلاصتها. دونك اون ريغلي. نشوفوا صوره اخرى ايضا الفرق ما بين البوتوكس والفيلر يعطيها لنا المخرج في صوره اخرى حتى نشوفوا اماكن الحقن كيف تختلف. شوفوا الصوره اللي بعدها مع بعض للمشاهدين. الفرق ما بين البوتوكس، لانه بعض الاشخاص ممكن ما يعرفوش الفرق بيناتهم، يظنوا انه نفس الماده هي الماده تختلف، مكان الحقن يختلف. يعني كل شيء عندنا. هذه هي الصوره. فوالا دونك لو بوتوكس اسونسيالمون نديروه دونك في الجبهه بور لي ريد اوريزونتال. نعم.
دونك فوالا ونديروه بين العينين، سي لا ريد دو ليون. فوالا ونديروه ثاني في هذه لا ريد هذه. فوالا سي لا بات دو. نعم. فوالا طيب. والاخرين كامل نينجيكتيو. حياة كاين دكتور، كاين اللي يستعملهم الاثنين في نفس الوقت، بوتوكس فيلر؟ بيان سور في نفس الوقت نقدروا نديروهم في نفس الوقت. وكاين بزاف اللي يخافوا يقول لك بعد عمليه البوتوكس راح تطيح الجلده وغيره، الوجه كيف. لا لا مضاعفات حتى كي يروح يعني ليفي تاعو ما يطيح والو، يرجع لحالته الطبيعيه. او كونترير في البوتوكس لو موسكل كي يولي البلاستو il perd à peu près 20 à 30%. يكون احسن. دونك لا غيد ما تكونش داخله، تولي شويه احسن. باسكو احنا كي نديروا لا هول سا اجي سور لي كونيكسيون نيرفوز، فهمتني؟ وكي يولي يعني البلاستو لو موسكل يولي لا كونتراكسيون تاعو il perd 20-30%. دونك ديجا صح. ممكن ايضا فيما يخص هو وش يحكي لطفي، قال انه صح كاين بعض الحالات تحدث هذه المضاعفات اذا كان الشخص غير مؤهل كما كنا نحكوا الان. اذا كان ممكن الماده ما تكونش ممكن عندها كاليتي او جوده عاليه، اذا كانت طريقه الحقن ما كانتش مليحه ممكن تاثر وتسبب مشاكل. بيان سور. طيب نصائح في نهايه الفقره للحفاظ على النتيجه، اذا كان عندكم ممكن بعض الاشخاص جاوا وقاموا بعمليه او حقن الفيلر وحبوا يحافظوا على النتيجه، واش تقول لهم؟ الوغ باش يحافظوا على النتيجه سي ديجا لازم باغ اكزومبل كيما النساء ما يديروش المكياج بوندون 12 اور ماشي بزاف، على الاقل 12 ساعه ما يوضعوش مساحيق التجميل 12 ساعه على الاقل، 12 ساعه مش بزاف. فوالا يعني يفو ايفيتي ليكسبوزيسيون او سولي، ما يتعرضوش للشمس بكثره، في لا خاصه سيزون في يعني وقت الذروه ممكن نقولوا من 11 حتى 3 تاع العشيه. هكذاك. ميم هذا الوقت هذا سي با يا با كلي ريون سولير، ميم لا لوميير لي يو في بي، كاين لي يو في ا، لي يو في بي يفو ايفيتي فوالا. او يحطوا واقي الشمس ممكن. ابسوليومون. il faut hydrater des crèmes hydratantes، il faut hydrater. ماشي برك الوجه، il faut voilà انا جو دون كونساي فوالا كامل لو كور il faut hydrater parce que acide hyaluronique on l'a partout donc il faut hydrater la peau باش تكون يعني voilà. En général l'hygiène de vie faire شرب الماء بكثره، شرب الماء، رياضه، voilà faire attention à ce qu'on mange et puis un peu d'activité etc. voilà. الناس اللي عم يخموا ويفكروا ويقوموا بهذه الحقن ان شاء الله يكونوا راضيين اليوم وكانوا تعرفوا على حقن الفيلر واستخداماتها، والناس اللي لابد ان يقوموا بها والناس اللي ممنوعين ان يقوموا بها. نشكرك في نهايه الفقره الدكتور شعلال سالم، اخصائي في جراحه التجميل، على حضورك على كل هذه التفسيرات والاجابات القيمه. ان شاء الله نتلاقاو في اعداد اخرى بحول الله. دائما الطب التجميلي الان كاين بزاف ناس راهم يتوجهوا ليه ويحبوا يقوموا به، ناس مشهورين نجوم وحتى الاشخاص اللي عندهم ممكن مشاكل في البشره تسبب لهم عقده نفسيه. نهايه فقرتنا لنهار اليوم، والان اعيد الكلمه لزميلي لطفي. شكرا لك حياة، ونشكر الدكتور على كل هذه التوصيات اللي استفدنا من خلالها.